التالي بيطلع بحكي بموضوع علاقة الأهل الضيعة مع الفوعة وعلاقة المنطقة مع الفوعة. أهل الفوعة الشيعة في الكرة الأرضية محاربين لنا، فهموا هذا الكلام. اللي بده يتعاون معهم أو يناصرهم ولو كان في إشي كإشي قشة قمح، حكمه حكمهم، حكمه حكمهم. أقسم بالله العظيم، أقسم بالله العظيم، أقسم بالله العظيم، إذا ثبت عمالة رجل من هذه القرية أو من أي منطقة تانية، أقسم بالله لا أفرع باب الجميع. الله الله.